قلت لي لأنه حارس خبرته إنه نحن مرضانين. لهاد القصير الأسمر. هذا حقير، بجوز ما يكون خبرهم لهلا. والله بتوقع إنه ما يبعتوا لنا حدا ليفحصنا. أنا حاسس حلقي ملتهب وجسمي شعل نار. وأنا حاسس حالي عم أرجف وعيوني عم يجعوني وحرارتي مرتفعة كمان. مد إيدك شوفني سخنان. إيه علينا، شو بك أنت وياه؟ الله ياخدك إن شاء الله. اتركون للصبايا. سخنان؟ حرارتي مرتفعة؟ أنا شو بيعرفني؟ سليم رشدان، عثمان رشدان، تعوا معي. وأخيراً. يا حرام، شوف الصبايا كتير ضعفانين. هدول حساسين، جو الحبس ما بيواتيهم مثلنا طبعاً. أوبا، وهزي النواعم، خصري كل حرير وخلي. خلصنا، فيها العافية. اللي قديش بدك منها دكتور؟ 1000 ليرة. شو؟ ايه هي هي التسعيرة. ماشي ماشي. هالزلمة ضحك عليك. معلش. مانك خايف يشوفك حدا؟ اسمع اسكت. خلصنا بقى قبل ما يجي حدا. يلا شو صار معك؟ أكلنا هوا. عطيته الإبرة؟ إيه عطيته. بدكم تواظبوا على الأدوية وبكرة بشوفكم. شكرا دكتور. معفين. مشي الحال؟ ايه. تفضلوا. قلتك بترد علي؟ لك خلص خراس بقى.